عليكم، c'est سواتشامان à l'appareil. جيت نقول لكم اليوم، نحكي لكم على la pauvreté. La pauvreté هذه ما كانش غير عندنا حنا في le nord africain ولا même في l'Europe عندنا les pauvres، même في les pays développés كيما نقولوا حنا في en France ولا في l'Allemagne ولا في y a des pauvres. De toute façon دروك راني قاريت هنايا، عندي صلاح ما قابلوني هادو عند Emmaüs. Bon، الناس اللي ما يعرفوش Emmaüs غادي نوريكم à peu près شوارع Emmaüs. هذا Emmaüs يبيع صوالح d'occasion وكذا، الناس يجيبوا له، c'est-à-dire mais عندهم صوالح ما يسحقوهمش يجيبوهم هنايا. C'est pas n'importe quoi، يجيبو زعما téléviseur، يجيبو les machines à laver، يجيبو les portables، يجيبو هادو عاودو يبيعوهم، c'est tout. Bon، comme si هادو عندهم une poubelle زعما صوالح هكا. شايف كاين ناس يجيو تشوف la poubelle، فاهم، تشوف la poubelle كش ما يلقو مساكن يلبسو ولا شايف. اي غادي نوريهم لكم، ها هما en direct. ها راهم وين شتوهم وياك شايف هادو يحوسو في la poubelle، شايف حوسو كاش ما يلقو، كاش ما يلقو حاجة ولا شايف. ما باليش هادي la poubelle تاع Emmaüs يقيسو فيها صوالح قاش قديم، je sais pas moi، صوالح هكا. هادو مساكن ديال les pauvres تاع la France يجيو يحوسو في la poubelle هكا، في ماشي في les heures de pointe، après les heures de pointe يجيو هنايا ايا ويحوسو، شوفو كاش ما قش قديم كاش حاجة هكا شايف يلبسوها ولا شايف. هذه ماشي ماكلة، هذا غير قش وصوالح شايف. يجو هما زعما يحوسو كاش ما هذا مكان.